هذه الوحدة كي يموت راجلها وهي في فرنسا، واش toucher la retraite تاعو؟ واش toucher la retraite تاعو؟ Bien sûr، كي تكون الزوجة الأخيرة ماشي مطلقة، تكون الزوجة أخيرة ماشي مطلقة، bien sûr qu'elle touche la retraite تاعو، c'est tout à fait normal. تكون هي مزوجة معاه الأخرى اللي قبل ما يموت وكانت مزوجة ماشي مطلقة، oui. Bonjour les enfants. On vient passer la journée à Londres aujourd'hui. Et nous aimerions savoir quels sont les monuments à ne pas rater. شفتي يا اختي واش ديري؟ Vous savez, après tout, كيفاش تتجاوزي مشاكلك وتبقي قوية؟ كيفاش تجاوزيها اختي؟ Ça dépend الشخصية. كاين اللي عنده شخصية قوية، كاين اللي يدير مخططات في الدنيا هذه، ما يقعدش غير خلاص ي dépasser، يطوي الورقة يعني facilement يعاود يقلب الورقة. كاين اللي يقعد ينبش في ال passé تاعو. كاين اللي تطلق مازالها تحوس على راجلها، واش دار story، واش هادي، واش دار، est-ce que تزوج، est-ce que عاود، تبعت ولادو لعندو، تبدا تحوس عليه، تبدا تسقسي فيهم واش دار مانك، واش هضرت له هذيك، شكون طاطاك اللي كانت معاه، شكون هادي. كاين اللي ما dépasser ش هادي، اللي تقعد تفتش في ال passé. وكاين اللي الشخصيه تاعها الله غالب، même ما تكونش قويه قويه، بصح عندها des principes في الدنيا هذه. كي تحبس من العلاقه تسي t'avancer، تسي تطور من روحها. الا ما كانتش قاريه تخرج دير des stages. ال vide هذاك ماشي كامل مليح، وتتعلم من الاخطاء تاعها. كل وحده كيفاش اختي، كل وحده كيفاش ت réagir. كاين اللي يجيها اكتئاب حاد، كاين اللي تهبل، كاين اللي تولي عند طبيب، كاين كل وحده كيفاش. ما نقدرش نقول لك اختي، كل وحده والشخصيه تاعها. Oui, absolument. Si elle avait sonné 100 fois, qu'est-ce que ça aurait voulu dire? Que la cloche aurait eu un problème. قانون تاع فرنسا كيما هاك؟ Prochain arrêt. J'ai pas compris واش من القانون اللي كي تعني به، parce que اكثريه القوانين حنايا نتبعوا فرنسا. ما تنساش بلي الجزائر كانت محتلتها فرنسا. كاين انا نقول لك في la paperasse، قوانين تاع certaines choses، mais وعلي من انتي واش من القانون exactement كي تهضري عليه؟ Le pont est en train de se soulever. فيفي احكي لي كي طلقتي souffr يتي؟ ما عليها souffrir، souffr يت ما والو. انا demand يت divorce، ما كتبش المكتوب وهذه هي. علاش ن souffrir؟ ميليسا نحالها بوها، ارواحو نحي. اكون نتوما تعاندو، تسمعوا الناس تهدر تعاندو. واش ندير؟ ما نديرش عليه. الشعب ماشي واعي اختي، واش ندير له؟ الشعب يتبع برك، اللي يسمعها ينق معاها، ماشي واعي اختي. واش حبيتيني نقول لك؟ ينحيها لي. قوانين هنا في فرنسا باش تنحي لولد اليمه ولا عمتك هكذاك برك. الحضانه للام اولا، ماشي في الجزائر، ماشي كيما وحده تعاود الزواج يجي باباها يجي l'ex تاعها يجري يدي لها الولاد. كاين اللي حتى مسكينه ما تقدرش تعاود حياتها parce que تخاف على ولادها، وكاين اللي même كي تعاود حياتها تعاودها بالفاتحه برك ما تعقدش. عم لك هنايا كيما في الجزائر، هنا تعاودي الزواج والحضانه للام. مريضه انا، حتى يكبر الولد باش ي décider هذا الا حب يروح مع باباه. هذه ثانيا، وثالثا بابات ميليسا علاه يدي لي ميليسا؟ علاه ما يديش سيلينا تاني؟ يا اخي بناتو بين زوج. ما فهمتش، حبيت نفهم. Des fois نحب ن éviter هكذا، بصح نشوف كميه الغباء في les commentaires اللي تخليني من داك خلاص نحب نحكمكم ونشد سبوره ونبدا نقري فيكم. تقولش هذيك محو الاميه. شتي هذوك اللي يكبروا ما يقراوش، يروحوا للجامع يولوا يحوسوا يطالبوا بالعلم، ما يعرفوش يكتبوا، تلقاها عجوزه مهرهره شايده اللوحه وتتعلم في الحروف ومحو الاميه هكذاك. نحب des fois هكذاك ندير لكم، بصح الله غالب راكو بزاف بزاف الجهال، حاشا اللي ما تستاهلش، بزاف اللي راهم يتبعوا برك، يهقوا برك، مساكن ما يعرفوش. ما عندي ما ندير اختي. Pouvoir regarder dans ton télescope. Ah, je vois très bien. Dans ce cas, on monte tous au grenier de la maison. Le voilà, ce vieux père. ادعي لي ربي يرزقني بالذريه الصالحه ان شاء الله. عمري ان شاء الله. Jeter le premier coup d'œil. نسمعك صوت اي دوك نقول لها تحزق وتسمعيها. نسمعك صوتها، راحي تعطي على روحك، راح سمعك صوتها. خي بهلوله يا اخي، زعما كي تسمعي صوتها علاه؟ وكي يديها باباها انت واش زعما واش ربحتي؟ علاش راكي تدخلي روحك في حياتي؟ فهميني، دخلتي روحك في حياتي علاه؟ تسالي لي. Ici, c'est la تسالي لباباها، تسالي الميليسا تحب تروح، تسالي السيلين، تسالي الايلين، تسالي الادم، تسالي لنا في حياتنا. روحي التهي بروحك اختي. الناس راهي تطير، الناس راهي تبزنس دير في الدراهم، الناس راهي نوقت بيكم. انا يعني ندير في الدراهم على ظهركم، نتوما تسقسوا منه ومن وتجيبوا في تبعوا في الكعب، bien sûr تبعوا في الكعب. ديما عندهم والو، ما عندهمش محتوى، يدوا يهضروا على الناس. C'est tout à fait normal. كيف كيف راكم في شكاره وحده نتوما وهذوك الكعب. لا كنت تبعوا فيهم وقعدوا معاهم، على تجوا لعندي هنايا؟ انا خديتكم، انا niveau عالي مش كيما هما انايا. علاه جيتي لعندي؟ باش تطلقي سمك؟ تحب لك انا تطلقي سمك عندي؟ نقتلك غير بالبارد. انايا دايما الجديد عندي، اليوم نيفي، غدوه les extensions، غير غدوه BBL مع راجلي. ما تسمعيش كاع ال mauvais من عندي انايا. نساي تبراي تسمعي حاجات ماشي ملاح، انساي انساي حنونه، ولا في احلامك تلقيني حزينة ولا نطلع نبكي ولا نشكيلك، غير الضحك والطاقة الايجابيه. نقتلك حنونه بالقنطه. même انا لو كان زعما تقيسوني بالعين، بصح انا نذبحكم بالقنطه، القنطه la قونيط نذبحكم. واش ماما؟ C'est quoi؟ De l'eau. De l'eau؟ دي عطيت لكم jus. J'ai déjà tout fini. T'as déjà tout fini؟ OK، دوك نعطيك. T'as vu le petit cochon؟ Dépêche-toi de te rendormir. فيفي دعميني، فتحت page تاع الحلوه. بعتي لي في الفيسبوك تاعي، في الواتساب تاعي. اختي ميسا، على فيفي تقول اني نوقت بكم وحنا نحب. لا لا اختي، مانيش على اللي يحبوني، non. على جاتك في جنبك تحبيني، لا علاقه. دوك انا كي نهضر على اللي راهم يواسوا في les commentaires، وانت علاه؟ انت كي تحبيني وتهضري عفايس ملاح معايا ونجاوبك بالمليح. ماشي كاع تروحوا في شكاره وحده. كل وحده كيفاش، كل وحده تعرف روحها. ولا كل وحده تجيها في جنبها، ça veut dire انت تاني كيما هما، ماشي كيف كيف اختي، ça n'a rien à voir. Elle te plaît l'histoire، Georges؟ ياك قلتي ما نزيدش ندير داك ال niveau. صح صح، سمحوا لي البنات، ما نزيدش كاع ندير live. يبقاو على خير، تهلاو في رواحتكم. سمحوا لي، صح اللي تحبوني تاع الصح على راسي والله. ديروها فيا، ديروها فيا، parce que عابك المستوى تاع الجزيريات، حاشا اللي ما تستاهلش، راهو غير يتكركر، راهو غير يزيد يتكركر. Bye bye.